السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي وموري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض الشنطة الجميلة دي. شنطة جميلة جدا زي ما انتم شايفين، وطريقتها كمان سهلة جدا. إن شاء الله تنفذوها معايا بكل سهولة. هنشتغلها بغرزة الفشارة. موديل جميل جدا، أول مرة أنفذه معاكم النهاردة، أتمنى يا رب يعجبكم. استخدمت حوالي 800 جرام من خيط المكرمية المصري. تقدري تشتغلي نفس الشنطة بأي نوع خيط يكون مناسب للشنط مع الإبرة المناسبة ليه. أما بالنسبة للمقاسات هنشوفها مع بعض من خلال الشرح واحنا شغالين خطوة بخطوة بالتفصيل، وهسيب لكم كمان المقاسات قبل الشرح على طول. تقدري تتحكمي في المقاسات حسب ما انت عايزة، تكبري أو تصغري حسب المقاسات اللي انت عايزاها. أتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهاردة يعجبكم تستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رأيكم في التعليقات. ولو لسه أول مرة بتشوفوني وحابين تتابعوني طبعا يسعدني اشتراككم في القناة، فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا إشعار بأي فيديو جديد أنا بعمله. هسيبكم دلوقتي مع المقاسات اللي احنا هنشتغل عليها الشنطة النهاردة، وبعد كده نروح على الشرح على طول. انا هشتغل الشنطة معاكم النهاردة بخيط مكرمية مصري متوسط السمك اللون الاسود. هشتغله بإبرة ألومنيوم رقم 5 مليمتر. طبعا انت تقدري تشتغلي نفس الشنطة دي بأي نوع خيط يكون مناسب للشنط مع الإبرة المناسبة ليه. الشنطة بتاعتنا عبارة عن 5 أجزاء زي ما هنشوف مع بعض. هنبدأ الأول نشتغل القاعدة، وبعد كده هنبني عليها ال4 أجزاء الباقيين. هنشتغل مع بعض النهاردة قاعدة مستطيلة بطريقة سهلة جدا عشان الناس المبتدئين ما فيهاش أي تزايد أو تناقص. مقاسات القاعدة اللي أنا هشتغل عليها: الطول 34 سنتي والعرض 10 سنتي. نخلي بالنا عشان المقاسات بتاعتنا تبقى مظبوطة إن سلسلة البداية بعد ما بشتغل عليها غرز الحشو المقاس هيزيد معايا حوالي 2 سنتي. يعني أنا عايزة طول القاعدة 34 سنتي، هشتغل سلسلة البداية بمقاس 32 سنتي. سلسلة البداية كمان هشتغلها مضاعفات العدد 4 زائد 3. ليه؟ لأن غرزة الفشارة اللي أنا هشتغل بيها الجنبين الكبار بتوع الشنطة بعد القاعدة عايزة مضاعفات العدد 4 زائد 3. فأنا هبدأ كده بسم الله، بعمل عقدة البداية وبشتغل عدد من السلاسل مضاعفات العدد 4 زائد 3 لحد ما أوصل للمقاس اللي أنا عايزاه اللي هو 32 سنتي. هبدأ كده بسم الله: 1 2 3 4. بكرر تاني: 1 2 3 4. بستمر بنفس الطريقة، بكرر العدد 4 وبعد كده بزود عليه 3 سلاسل في الآخر عشان يديني المقاس اللي أنا عايزاه. هخلص وارجع لكم تاني ونشوف عدد السلاسل كام سلسلة والمقاسات مع بعض بالمزورة كام سنتي. أنا كده اشتغلت 35 سلسلة بمقاس 32 سنتي. كررت العدد 4 8 مرات، يعني ب32 سلسلة، وزودت 3 يبقى 35 سلسلة. هجيب المزورة ونشوف المقاسات مع بعض. ال35 سلسلة اللي أنا اشتغلتهم مقاسهم 32 سنتي بالظبط. هعمل ايه بعد كده؟ برتفع كمان سلسلة وبحسبها ارتفاع لغرز الحشو اللي أنا هشتغلها. بعد كده بفوت السلسلة الأخيرة اللي هي الارتفاع وبرجع على ال35 سلسلة اللي قبلها وبشتغل 35 غرزة حشو. غرزة الحشو بشتغلها فين؟ بشتغلها في الحلقة اللي في ظهر السلسلة من ورا. الحلقة اللي في الظهر دي عندي حرف الفي اهو اللي قدام، امامي اللي قدامي والخلف اللي ورا، ماليش دعوة بحرف الفي خالص. بقلب السلسلة وبشتغل غرز الحشو في الحلقة اللي في ظهر السلسلة من ورا. انا معايا لفة على الابرة، بفوت السلسلة الارتفاع وبدخل في السلسلة اللي قبلها في الحلقة اللي في الظهر وبسحب الخيط. بقى معايا لفتين على الابرة، بسحب وبطلع من اللفتين. دي غرزة الحشو. بكرر تاني على كل السلاسل، كل سلسلة بشتغل عليها غرزة حشو كده: 2 3 4 5. ده شكل غرزة الحشو. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر سلسلة عند خيط البداية وارجع لكم تاني. انا كده وصلت اخر غرزة في السطر الاول هنشتغلها مع بعض. بدخل في الحلقة اللي في ظهر السلسلة من ورا وبسحب الخيط وبشتغل اخر غرزة حشو. كده انا خلصت السطر الاول، اشتغلت 35 غرزة حشو. بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده. هجيب المزورة وهنشوف المقاسات زادت معانا كام سنتي. سلسلة البداية اللي احنا اشتغلناها بمقاس 32 سنتي، بعد ما اشتغلنا عليها غرز الحشو المقاس زاد معايا 2 سنتي بالظبط.
مقاس 34 سنتي. نخلي بالنا من النقطة دي عشان المقاسات بتاعتنا تطلع مظبوطة زي ما احنا عايزين بالظبط. بعمل ايه بعد كده؟ برتفع سلسلة وبلف الشغل بتاعي، وهشتغل عدد من السطور على ال35 غرزة اللي معايا لحد ما اوصل لمقاس عرض القاعدة اللي انا عايزاه اللي هو 10 سنتي. بدخل كده في اول غرزة تحت الارتفاع على طول، بشتغل بقى في السلسلة كلها او في الحلقة كلها، في الغرزة كلها تحت حرف الفي، بسحب الخيط وبعمل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها كده 2 3. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر، برتفع سلسلة وبرجع بالسطر اللي بعده، هشتغل عدد من السطور لحد ما اوصل للمقاس اللي انا عايزاه، وهرجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر ونشوف المقاسات مع بعض بالمزورة كام سنتي. انا اشتغلت 10 سطور من غرز الحشو على ال35 سلسلة اللي بدأت بيهم لحد ما وصلت لمقاس عرض القاعدة اللي انا عايزاه اللي هو 10 سنتي. بقى الشكل زي ما انتوا شايفين كده، ده وش الشغل وده ظهر الشغل من ورا. هجيب المزورة ونشوف المقاسات مع بعض. مقاس عرض القاعدة اللي انا اشتغلتها 10 سنتي بالظبط، ومقاس الطول زي ما شفنا قبل كده في البداية 34 سنتي بالظبط. يبقى انا كده مقاساتي مظبوطة. هعمل ايه بعد كده؟ هثبت الخيط، مش هقصه عشان هحتاجه في التقفيل بعد شوية. بثبته ازاي؟ بوسع الحلقة اللي على الابرة دي شوية كده وبعد منها شلة الخيط. بعد كده بسحب الخيط وبدفن الحلقة اللي كانت على الابرة دي في اخر غرزة حشو انا اشتغلتها عشان ما تبقاش عاملة عقدة وباينة في الشغل بتاعي. بسحب الخيط من تحت كده. خلاص انا دريت الحلقة اللي كانت على الابرة في اخر غرزة حشو زي ما انتوا شايفين. بعد كده بسحب الخيط تاني، بعيد كمان مرة وبسحب الخيط تاني. خلاص كده انا ثبت الخيط لحد ما اوصل لمرحلة التقفيل. هنعمل ايه بعد كده؟ هجيب المسامير بتاعة القاعدة وهنركبها. عندي 4 مسامير زي ما انتوا شايفين. المسمار شكله كده بيبقى ليه جزئين كده او سنين. بحدد المكان اللي انا هحط فيه، وليكن هنا مثلا 1 2 3 4 5 6 في الغرزة رقم 6 من هنا في السطر الثالث، وبقلب كده وبفتح الجزئين دول بفردهم. خلاص كده انا ركبت المسامير في القاعدة كويس جدا زي ما انتوا شايفين. شكلهم جميل جدا وبيدوا شكل جمالي للقاعدة، بيخلي شكلها حلو. لو مش متوفر عندك مفيش مشكلة. هنعمل ايه بعد كده؟ انا عايزة ادعم القاعدة دي بقطعة من البوري عشان تبقى مفرودة وناشفة. انا بالفعل قصيت قطعة من البوري بمقاس القاعدة بالشكل ده كده، بس بعمل حسابي بسيب الغرزة اللي على الاطراف من الاربع جوانب عشان هنقفل فيها الشغل بتاعنا، وعشان كمان اعرف اخيط البطانة. هيبقى شكلها كده. هلزق القطعة دي كويس جدا بمسدس الشمع وبعدين ارجع لكم تاني ونشوف هنكمل شغل ازاي. انا كده خلاص لزقت البوري كويس جدا في القاعدة، بقى شكله زي ما انتوا شايفين كده، وده الجنب التاني شكله جميل جدا. بكده نكون خلصنا القاعدة بتاعة الشنطة، وده اول جزء من الاجزاء الخمسة اللي احنا هنشتغلها. بعد كده هجيب الخيط والابرة وهنبدأ نشتغل الجنبين الكبار اللي هنعمل فيهم غرزة الفشارة. هنشتغل الجنبين الكبار بنفس مقاس طول القاعدة، وهنشتغل الجنبين الصغيرين بنفس مقاس عرض القاعدة طبعا وبنفس عدد الغرز. هجيب الخيط والابرة هبدأ أشتغل 35 سلسلة، نفس العدد اللي أنا بدأت بيه الشغل بتاعي في القاعدة، زائد سلسلة ارتفاع. بعمل عقدة البداية وبشتغل بسم الله 1 2 3 4 5. أنا كده اشتغلت 35 سلسلة. بشتغل كمان سلسلة ارتفاع لغرز الحشو اللي أنا هشتغلها، وبسيبها وبرجع على ال35 سلسلة اللي قبلها وبشتغل 35 غرزة حشو. وبشتغل برضو في الحلقة اللي في ظهر السلسلة من ورا، بسيب السلسلة الارتفاع وبرجع على اللي قبلها
وبدخل في الحلقة اللي في الظهر من ورا وبشتغل غرز حشو. 1 2 3 4. بكرر بنفس الطريقة كل سلسلة بشتغل عليها غرزة حشو لحد ما اوصل لاخر السطر، برتفع سلسلة وبرجع بالسطر اللي بعده. هشتغل 3 سطور من غرز الحشو. الغرزة بتاعتنا اللي احنا هنشتغلها النهاردة عبارة عن تكرار ل4 سطور. اول 3 سطور غرز حشو عادية خالص، والسطر الرابع هنشتغل فيه غرزة الفشارة. هشتغل 3 سطور من غرز الحشو وبعدين نرجع نكمل مع بعض ونشوف هنشتغل غرزة الفشارة ازاي. انا كده خلاص اشتغلت 3 سطور من غرز الحشو على ال35 سلسلة اللي بدأت بيهم. بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده. هنبدأ نشتغل السطر الرابع من الغرزة واللي هو فيه غرزة الفشارة. برتفع سلسلة وبلف الشغل، بخلي القاعدة على جنب كده عشان التصوير يبان معايا اوضح. وهبدأ اشتغل 3 غرز حشو في اول السطر. في الغرزة الرابعة بعمل غرزة فشارة. بدخل في اول غرزة تحت الارتفاع في الغرزة كلها وبشتغل غرزة حشو. الغرزة التانية بعمل غرزة حشو، والغرزة التالتة بعمل غرزة حشو. يبقى انا كده اشتغلت في اول السطر 3 غرز حشو. الغرزة الرابعة بعمل فيها غرزة الفشارة. غرزة الفشارة بشتغلها ازاي؟ بشتغل 5 أعمدة بلفة في نفس الغرزة، بقفل كل عمود لوحده أول قفلة بس، وبعد كده بقفل ال5 أعمدة مع بعض بسحبة خيط واحدة. ازاي نشتغل على طول؟ معايا لفة على الإبرة، باخد خيط على الإبرة وبدخل في الغرزة رقم 4 وبسحب الخيط. بقى معايا 3 لفات على الإبرة، بسحب من أول لفتين بس. بقى كده معايا لفتين، باخد خيط تاني وبدخل في نفس الغرزة وبسحب. بقى معايا 4 لفات، بسحب من أول لفتين بس. تالت مرة بدخل في نفس الغرزة بسحب خيط، بقى معايا 5 لفات، بسحب من أول لفتين بس. رابع مرة باخد خيط وبنزل، بدخل في الغرزة وبسحب خيط. بقى كده معايا 6 لفات على الإبرة، بسحب من أول لفتين بس. خامس مرة والأخيرة باخد خيط وبنزل برضو في نفس الغرزة، بسحب. بقى كده معايا 7 لفات على الإبرة، بسحب من أول لفتين بس. اتبقى معايا 6 لفات على الإبرة، بسحب الخيط وبطلع من ال6 لفات مرة واحدة بالشكل ده كده. يبقى أنا كده اشتغلت 5 أعمدة بلفة زي ما شفنا. قفلت كل عمود لوحده القفلة الأولى بس، وبعد كده قفلتهم هما ال5 مع بعض القفلة التانية. غرزة الفشارة المفروض إن هي بتتعمل بالعكس، بالمقلوب. بضغط عليها لورا كده بتبقى بارزة في الجنب اللي ورا. أنا بصراحة ما بحبش اشتغلها في المقلوب، بشتغلها بالعدل. بضغط عليها من ورا كده لقدام، بخليها بارزة قدام. طبعا الطريقة الأسهل ليكي اشتغليها. هما الاتنين بنفس الطريقة بالظبط، بس ممكن تضغطي عليها من قدام لورا أو من ورا لقدام زي أنا ما بعمل كده. بعد كده بشتغل 3 غرز حشو. بدخل كده في الغرزة رقم 5 اللي عليها الدور وبسحب الخيط وبشتغل غرزة حشو. وبعد الغرزة بتاعتي كده غرزة الفشارة زي ما انتم شايفين، بشتغل كمان غرزة حشو وكمان غرزة حشو. يبقى انا كده بشتغل اول السطر 3 حشو فشارة، وبكرر بقى لحد ما اوصل لاخر السطر 3 حشو وغرزة فشارة، 3 حشو وغرزة فشارة. عشان كده اشتغلنا سلسلة البداية تكرار لعدد 4 او مضاعفات العدد 4 زائد 3 اللي هما هيبقوا في اخر السطر خالص. هنشوف مع بعض لما نوصل اخر السطر. بكرر معاكم تاني الغرزة اللي عليها الدور بشتغل فيها غرزة فشارة. معايا لفة على الإبرة، باخد خيط وبنزل في الغرزة وبسحب الخيط. بقى معايا 3 لفات، بسحب من أول لفتين بس. بقى معايا لفتين، باخد خيط على الإبرة تاني وبدخل وبسحب. بقى معايا 4 لفات، بسحب من أول لفتين بس. بقى معايا 3، باخد خيط تالت مرة وبدخل في الغرزة وبسحب. بقى معايا 5 لفات على الإبرة، بسحب من أول لفتين بس. بقى كده معايا 4. رابع مرة باخد خيط وبنزل في الغرزة بسحب خيط. بقى معايا 6 لفات، بسحب من أول لفتين بس. بقى كده معايا 5. آخر مرة بسحب خيط. بقى معايا 7 لفات على الإبرة، بسحب من أول لفتين بس. فاضل معايا 6 لفات زي ما احنا شايفين، بسحب الخيط منهم كلهم مرة واحدة.
بعد كده بضغط عليها كده، بضغط عليها من ورا لقدام عشان تبقى بارزة زي ما انتوا شايفين. وبعديها بشتغل 3 حشو. بدخل كده في الغرزة اللي بعدها وبشتغل غرزة حشو، وبظبط الغرزة كده بإيدي، كمان غرزة حشو، كمان غرزة حشو. هيبقى الشكل كده. هكرر معاكم كمان مرة. باخد خيط على الإبرة وبدخل في الغرزة اللي عليها الدور وبسحب، بقى معايا 3 لفات، بسحب من أول لفتين. باخد خيط تاني مرة وبدخل بسحب خيط، بقى معايا 4 لفات، بسحب من أول لفتين. تالت مرة بسحب الخيط، معايا 5 لفات، بسحب من أول لفتين. المرة الرابعة بسحب الخيط، بقى معايا 6 لفات على الإبرة، بسحب من أول لفتين. آخر مرة رقم 5 بسحب الخيط، بقى معايا 7 لفات على الإبرة، بسحب من أول لفتين بس، باقي معايا 6 لفات زي ما انتم شايفين. بسحب الخيط منهم مرة واحدة وبضغط عليها كده، بعدلها، وبشتغل بعديها 3 حشو. بعدلها كده وبظبطها كويس كده، 1 حشو، 2، 3. هكرر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر. بشتغل 3 حشو وغرزة فشارة، 3 حشو وغرزة فشارة لحد ما اوصل للاخر، ونرجع نكمل مع بعض. انا كده وصلت اخر السطر. اشتغلت 8 غرز فشارة، 1 2 3 4 5 6 7 8. والشكل زي ما انتوا شايفين كده شكلها جميل جدا. فاضل عندي 3 غرز في اخر السطر، هشتغل فيهم 3 حشو. 1 2 3. ال3 غرز اللي في اخر السطر دولت هما ال3 اللي بزودهم على مضاعفات العدد 4. العدد 4 بشتغل 3 حشو وواحدة فشارة، 3 حشو وواحدة فشارة، وبكرر لحد ما اوصل للاخر. وبعد كده بزود 3 غرز عشان يبقى نهاية الشغل بتاعي او نهاية السطر زي بدايته بالظبط. بدأت ب3 حشو، يبقى اخر السطر بنهي ب3 حشو. انا كده خلصت اول دور من الغرزة، 4 سطور زي ما انتوا شايفين. اول 3 سطور اشتغلناهم غرز حشو عادية خالص، والسطر الرابع اشتغلنا غرزة الفشارة زي ما انتوا شايفين مع غرز الحشو، 3 حشو وواحدة فشارة. بكرر بقى الغرزة دي لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. بكرر ال4 سطور دول لحد ما اوصل للمقاسات اللي انا عايزاها. برتفع سلسلة وبلف الشغل وبشتغل 3 سطور حشو. بدخل على طول في كل غرزة وبشتغل غرزة حشو. 1 2 3. الغرزة رقم 4 بتبقى فوق الفشارة بالظبط، حرف الفي اهو زي ما انتوا شايفين كده. بشتغل فيها 1 حشو، وبعد كده عندي ال3 حشو اللي في النص بين الفشارة الأخيرة واللي قبلها، بشتغل برضو عليهم 3 حشو. 1 2 3. وصلت للفشارة دي برضو بدخل في الغرزة اللي فوقيها كده، فوقيها بالظبط حرف الفي اهو، وبشتغل 1 حشو. بكرر على كل الغرز لحد ما اوصل لاخر السطر. بعد كده برتفع سلسلة وبشتغل كمان سطرين حشو عشان يبقوا 3 سطور من غرز الحشو، وبعدين برجع اكرر السطر رقم 4 اللي هو غرزة الفشارة. هستمر بنفس الطريقة كده لحد ما اوصل لمقاس القطعة اللي انا عايزاه او مقاس الجنب الكبير، وبعدين نرجع نشوف المقاسات مع بعض بالمزورة كام سنتي. انا اشتغلت كده 26 سطر، 24 منهم تكرار للغرزة لان اشتغلتها 6 ادوار، 1 2 3 4 5 6، 4 في 6 ب24، واشتغلت اخر سطرين غرز حشو عشان اقفل الشغل بتاعي بالشكل ده. هجيب المزورة ونشوف المقاسات كام سنتي. ارتفاع القطعة اللي انا اشتغلتها او ارتفاع الجنب الكبير 24 سنتي بالظبط. وطبعا العرض زي ما شفنا قبل كده 34 سنتي. هعمل ايه بعد كده؟ هقص الخيط خلاص، مش هحتاجه في التقفيل لان هقفل بالخيط بتاع الجناب الصغيرة زي ما هنشوف مع بعض. بقص الخيط كده بالولاعة.
وبثبته، بسحبه من اخر حلقة على الابرة، بثبته بنفس الطريقة اللي ثبتنا بيها الخيط في القاعدة زي ما شفنا. وبعد كده هنضفه بإبرة التنظيف في ظهر الشغل من ورا هنا كده. ده ظهر الشغل زي ما انتم شايفين. بعد كده هعمل ايه؟ هجيب الحلقات اللي انا هركبها. طبعا لو مش متوفر عندك الحلقات دي ممكن تستخدمي حلقات سهلة الفتح. انا هستخدم الحلقات اللي هي نص دايرة دي، وبحدد المكان اللي انا هخيط فيه بالظبط، وبجيب فتلة من الخيط وإبرة التنظيف وهبدأ أركب الحلقات. خلاص كده انا ثبتها في المكان اللي انا عايزاه. بقلب الشغل بتاعي وبعقد الخيط ده كده عقدتين عشان اثبته اكتر. وبعد كده هنضف الخيط الزيادة بإبرة التنظيف تحت الغرز من ورا، وهنضف كمان الخيط بتاع البداية ده، وهخيط الحلقة التانية كمان في المكان ده كده. وهركب الحلية دي، عايزة اركب حلية كده طبعا حسب ما انت عايزة. كل الحاجات دي بركبها قبل ما اعمل البطانة، قبل ما احط البطانة في النص كده. وبقلب وبثبتها من ورا. السنين بتوعها دولت بضغط عليهم كده. خلاص كده انا ركبتها كويس. هنضف الخيط الزيادة في ظهر الشغل من ورا، وهركب الحلقة التانية كمان، وبعدين نرجع نكمل مع بعض. هخلص وارجع لكم تاني. انا كده خلاص ركبت الحلقة التانية ونضفت الخيط الزيادة في ظهر الشغل من ورا بإبرة التنظيف. بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده، شكلها جميل جدا. واشتغلت كمان الجنب التاني بنفس الطريقة وبنفس المقاسات وبنفس عدد الغرز. زي ما انتم شايفين شكل الغرزة جميل جدا. يبقى انا كده عندي الجنبين الكبار بتوع الشنطة جاهزين. هجيب الخيط والإبرة وهنبدأ نشتغل الجنبين الصغيرين. زي ما اتفقنا قبل كده هنشتغل الجنبين الصغيرين بنفس مقاس عرض القاعدة. انا اشتغلت القاعدة العرض بتاعها كان 10 سطور من غرز الحشو زائد سلسلة البداية اللي انا ببدأ بيها بحسبها غرزة. يبقى انا هشتغل الجنب الصغير 11 غرزة. بشتغل 11 سلسلة، بعمل عقدة البداية وهشتغل 11 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وبرتفع كمان واحدة ارتفاع لغرز الحشو، وبسيبها وبرجع على ال11 سلسلة وبشتغل 11 غرزة حشو. بفوت السلسلة الارتفاع وبرجع برضو بشتغل في الحلقة اللي في ظهر السلسلة من ورا. هشتغل 11 غرزة حشو. 1 كده انا اشتغلت 11 غرزة حشو. برتفع سلسلة وبلف الشغل وبستمر بنفس الطريقة على ال11 غرزة لحد ما اوصل لطول الجنب اللي انا عايزاه. وبعد كده هرجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر ونشوف المقاسات مع بعض. باخد الخيط بتاع البداية معايا تحت الشغل وبشتغل عليه عشان انضف الشغل بتاعي اول باول.
كده انا خلصت السطر التاني، بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده. هشتغل لحد ما اوصل للمقاسات اللي انا عايزاها وارجع لكم تاني نشوف عدد السطور كام سطر ونشوف المقاسات مع بعض بالمزورة. انا اشتغلت كده 24 سطر من غرز الحشو على ال11 سلسلة اللي بدأت بيهم لحد ما وصلت للمقاس اللي انا عايزاه. اشتغلت الجنب الصغير 24 سطر اقل من الجنب الكبير بسطرين، عشان انا عايزة احط سوستة للشنطة، فبقلل سطرين عشان اعرف اخيط السوستة زي ما هنشوف مع بعض ان شاء الله واحنا بنقفل. يبقى كده 24 سطر على ال11 غرزة. هجيب المزورة ونشوف المقاسات. العرض بتاع الجنب الصغير 10 سنتي بالظبط، وهو نفس العرض بتاع القاعدة، والارتفاع 22 سنتي بالظبط، اقل من الجنب الكبير ب2 سنتي لاني قللت سطرين. هنقفل الشغل بتاعنا ازاي؟ بثبت الخيط، مش هقصه عشان هقفل بيه بعد كده. بوسع الحلقة اللي على الابرة وبعدي منها شلة الخيط. يبقى ده شكل الجنب الصغير. اشتغلت الجنب التاني كمان بنفس الطريقة برضو وبنفس عدد الغرز وبنفس المقاسات اهو. يبقى انا كده خلصت الجنبين الكبار والجنبين الصغيرين والقاعدة بتاعت الشنطة. تمام. هنعمل ايه بعد كده؟ هجيب البطانة وهنشوف هنخيطها ازاي، عشان عايزة احط بطانة في كل الاجزاء اللي انا اشتغلتها دي. هجيب البطانة والخيط والابرة وارجع لكم تاني. انا جبت جزء من البطانة بنفس مقاس القاعدة بتاعت الشنطة، وجبت الخيط والابرة وهنبدأ نخيط البطانة مع بعض. بجيب القاعدة كده وببدأ اتني الاطراف بتاعت القماش بالشكل ده كده، وبتني الجزء ده كمان اللي هو على اليمين، وهبدأ اخيط البطانة على السطر اللي احنا سبناه في الاطراف او الغرزة اللي احنا سبناها. بخيط بالغرزة السحرية، بدخل كده وبثبت القماشة الاول بغرزتين كده، طريقة الخياطة سهلة جدا، شفناها في فيديوهات كتير قبل كده. بحاول اظبط مقاسات الغرزة، بخليها مثلا نص سنتي عشان يبقى شكلها حلو شبه خياطة المكنة بالظبط. انا كده ثبت القماش في الاول كده في اول غرزة، بدخل تاني في الاول وبطلع بعد نص سنتي بالشكل ده، وبسحب الخيط بالراحة، ما بشدش ايدي عشان الشغل ما يلمش معايا. برجع ادخل تاني وبطلع بعد الخيط بنص سنتي. شايفين الخيط اهو، انا دخلت قبليه بنص سنتي وطلعت بالابرة بعديه بنص سنتي، وبسحب الخيط بالراحة خالص. الخيط اهو، بدخل قبليه بنص سنتي في اخر غرزة انا عملتها، وبطلع بعديه بنص سنتي، وبسحب الابرة. بسحب بالراحة خالص، ما بشدش ايدي في الخياطة. شايفين شكل الخياطة؟ شكلها حلو جدا. بكرر بقى لحد ما اخلص خياطة البطانة كلها. بدخل قبل الخيط بنص سنتي وبطلع بعده بنص سنتي. طبعا خياطة القاعدة تبقى صعبة شوية عشان البور اللي احنا حاطينه، اما باقي الاجزاء ان شاء الله كله سهل. هكرر معاكم كمان غرزة. بدخل في الغرزة الاخيرة قبل الخيط بنص سنتي وبطلع بعده بنص سنتي. ده شكل الخياطة زي ما انتم شايفين، شكلها جميل جدا شبه خياطة المكنة بالظبط. هكرر بنفس الطريقة طبعا على كل الجوانب بتاعة القاعدة لحد ما اخلص خياطة البطانة، وهحط البطانة كمان للأجزاء الأربعة، الاتنين الكبار والاتنين الصغيرين. هكمل البطانة كلها للخمس أجزاء، وبعدين نرجع نشوف هنشبك الأجزاء مع بعضها ازاي ونقفل الشنطة بتاعتنا. أنا كده خلاص يا جماعة خلصت خياطة البطانة في كل الأجزاء بتاعة الشنطة. بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده، دي القاعدة ودول الجنبين الصغيرين والجنبين الكبار. ده الجنب اللي ورا عملت فيه جيب زي ما انتم شايفين. تقدري تعملي جيوب زي ما انت عايزه داخل الشنطه من جوه في البطانه. هنبدا نشبك الاجزاء دي مع بعضها. بخلي الجنبين على بعض الكبار كده، وهبدا اشبك بغرزه منزلقه بابره الكروشيه اللي انا اشتغلت بيها. هبدا كده من الجنب الصغير ده، بجيب اي جنب من الاتنين الصغيرين. طبعا انا عندي عدد الغرز نفس العدد، عندي هنا 11 غرزة في الجنب الصغير، وعندي 10 سطور اشتغلتهم في القاعدة، والسلسلة بتاعت البداية بحسبها غرزة زي ما اتفقنا.
بدخل كده في اول غرزة وبجيب الجنب الصغير وبدخل برضو في اول غرزة. هوسع كده بس عشان التصوير يبان اكتر، وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. هقفل بمنزلقة، طبعا لو حابة تقفلي بإبرة التنظيف مفيش مشكلة حسب ما انت عايزة. كل غرزتين قصاد بعض بسحب الخيط كده، اول غرزتين قصاد بعض بدخل في الغرزة التانية وفي الغرزة التانية اللي قصادها وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. الغرزة التالتة كده 4 5 6 7 8 9 10 وصلت هنا لسلسلة البداية في الجنب ده كده في القاعدة اللي هي الغرزة رقم 11 بدخل فيها، وبدخل في الغرزة رقم 11 في الجنب الصغير قصادها. يبقى انا كده عدد الغرز عندي متساوي. خلاص كده قفلت الجنب الصغير في القاعدة بقى الشكل كده. بجيب اي جنب من الجنبين الكبار وليكن ده مثلا، وهبدأ اقفل القاعدة من الجنب ده كده مع الجنب الكبير برضو بغرزة المنزلقة. نخلي بالنا من نقطة ان عندي الاربع غرز اللي في الاربع زوايا دي غرز هتبقى مشتركة بين الضلع الصغير والضلع الكبير، او الجنب الصغير والجنب الكبير. يعني كل غرزة في الزاوية من الاربع غرز اللي في الزوايا هتبقى غرزة مشتركة بين الجنب الصغير مرة والجنب الكبير. انا كده دخلت في اخر غرزة اهي، بدخل فيها تاني وبدخل في اول غرزة في الجنب الكبير وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. يبقى انا كده الغرزة اللي في الزاوية دي دخلت فيها مرتين، مرة مع الجنب الصغير ومرة مع الجنب الكبير. يبقى انا كده الغرزة اللي في الزاوية دي دخلت فيها مرتين، مرة مع الجنب الصغير ومرة مع الجنب الكبير. بكرر بقى مع كل الغرز الغرزة التانية تحت حرف الفي مع الغرزة التانية اللي قصادها في الجنب الكبير، وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. هستمر بقى بنفس الطريقة، بخيط الاربع جوانب بكملهم كلهم مع القاعدة بتاعة الشنطة. هخلص وارجع لكم تاني. انا كده خلاص خلصت خياطة الاربع جوانب في القاعدة بالطريقة اللي احنا شفناها مع بعض لحد ما وصلت لنقطة البداية اللي انا بدأت منها. ده شكل الخياطة بغرزة المنزلقة، شكلها جميل جدا. خيطت في الجنب الكبير 35 غرزة وفي الجنب الصغير 11 غرزة. بعد كده هعمل ايه؟ هقص الخيط وبسحبه من اخر حلقة على الابرة كده، وبرجع اسحبه تاني من الغرزة الاخيرة بدخله جوه الشنطة من جوه. بعد كده هنضفه بإبرة التنظيف في الغرز اللي جنب البطانة. خلاص كده انا دخلت الخيط جوه الشنطة. هنبدأ نقفل الجناب بتاعة الشنطة. طبعا انا سايبة، لو انتوا فاكرين معايا، سايبة الخيط اللي في الجنبين الصغير بس، الجنبين الصغيرين بس. هقفل برضو بغرزة منزلقة. عندي الجنب الصغير اقل من الجنب الكبير بسطرين، بسيب السطرين اللي فوق دول اللي هما بتوع غرز الحشو اللي انا اشتغلتهم زيادة عن الغرزة بتاعتنا اللي هي غرزة الفشارة، وبدخل في اول غرزة بسيب السطر الاول والسطر التاني اللي تحتيه
وبدخل في الغرزة او في السطر الثالث وبسحب الخيط وبشتغل غرز منزلقة كل غرزتين قصاد بعض. الطريقة سهلة جدا ما فيهاش اي صعوبة، وكمان شكل غرزة المنزلقة في التقفيل بيبقى شكلها جميل جدا وبتبقى ثابتة اكتر. الغرزتين اللي بعدهم هيبقى الشكل كده. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لتحت. برضو بعدي بغرز المنزلقة على الجنب ده كده، مش هيبان معايا من تحت بس المنزلقة هتبان من فوق، هتبان من الجنب ده. بعد كده بقلب الشغل بتاعي وبرجع على الجنب التاني لحد ما اوصل للاخر، واقفل الجزء التاني كمان او الجنب التاني كمان بنفس الطريقة. وبعد كده نرجع نشوف هنركب السوستة بتاعت الشنطة ازاي. هخلص وارجع لكم تاني. انا كده خلاص قفلت الشنطة كلها، بقى شكلها زي ما انتوا شايفين كده، شكلها جميل جدا. ده شكل القاعدة من تحت، الجنب اليمين والجنب الشمال، وده الجنب اللي ورا. والشنطة من جوه زي ما انتوا شايفين واسعة جدا وشكلها جميل جدا، شكل البطانة. وده الجيب اللي انا خيطته. المقاسات اللي احنا اشتغلنا بيها مع بعض النهاردة ادتني حجم وسط للشنطة. الشنطة مش كبيرة قوي ولا صغيرة قوي. موديل جميل جدا، اول مرة انفذه معاكم النهاردة، اتمنى يا رب يعجبكم. هجيب السوستة والخيط والابرة ونشوف هنخيطها ازاي. السوستة بتاعتي اهي، انا بشتريها بالمتر وبجهزها زي ما انتوا شايفين كده عشان يبقى شكلها حلو. بفتح كده وبحطها في النص بالظبط، وبجيب الخيط الاسود والابره بدخل كده الاول في الشنطه في اول غرزه فوق عشان اداري العقده اللي في الخيط. وبعد كده بظبط السوسته بتاعتي، طرف السوسته كده من فوق على طرف اخر سطر انا اشتغلته من غرز الحشو بالشكل ده. وبدخل من تحت حرف الفي، من تحت غرزه الحشو الاخيره، وبسحب الخيط وبرجع اطلع بره تاني بعدها بعد الخيط بنص سنتي. بحاول اظبط مقاسات الغرز عشان يبقى شكلها حلو. بدخل تاني من جنب الخيط مباشرة، مش من نفس المكان عشان الفتلة متدخلش معايا جوه تاني. برضو من تحت حرف الفي كده وبسحب، بطلع بره تاني بعد الخيط بنص سنتي من تحت الغرزة التانية. بكرر بقى بنفس الطريقة، بدخل من جنب الخيط على طول وبسحب، بطلع تاني من بعد الخيط بنص سنتي. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اخلص الجنب ده، وبرجع اخيط الجنب التاني وهرجع لكم تاني. انا كده خلاص خيطت السوسته في الشنطه، بقى شكلها زي ما انتم شايفين، شكلها جميل جدا. نخلي بالنا واحنا بنخيط ما نشدش ايدنا في الخياطه عشان السوسته ما تلمش معايا وتفتح وتقفل بسهوله. زي ما انتم شايفين كده السوسته بتاعتي بتفتح وتقفل بسهوله عشان ما شدتش ايدي في الخياطه. هنعمل ايه بعد كده؟ اخر حاجه هنعملها هنركب ايد الشنطه. انا عملت لها الايد دي كده بغرزه حبل الليسير روماني، غرزه جميله جدا وطريقتها كمان سهله جدا. هسيب لكم الطريقه بتاعتها في صندوق الوصف تحت الفيديو ده. ولو بصيتي دلوقتي على طول على الشاشه من فوق في الشريط الابيض في علامه الاي هتلاقي مكتوب طريقه عمل ايد الشنطه. هتضغطي عليها يدخلك على الفيديو بتاع طريقه عمل حبل الليسير روماني بكل تفاصيله. انا اشتغلتها على فتلتين عشان تبقى سميكه ويبقى حجمها مناسب لحجم الشنطه. طبعا تقدري تشتغليها على فتلتين او فتله واحده حسب ما انت عايزه. هنبدأ نركب الايد في الشنطة. بفتح كده الحلقة دي كده من السلسلة، خلاص كده انا ركبت الايد في الشنطة، بقى شكلها زي ما انتم شايفين، شكلها حلو جدا. بكده نكون خلصنا الشنطة بتاعتنا وخلصنا حلقة النهاردة.
اتمنى يا رب تكون الشنطه عجبتكم، تكونوا استفدتوا من الفيديو. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، وما تنسوش طبعا تقولوا لي رايكم في التعليقات، وما تنسوش كمان تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. وان شاء الله نتقابل في الفيديو اللي جاي، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.